الشخير مو بس صوت مزعج يصدر أثناء النوم ويزعج اللي حولك، لا، الموضوع أكبر من كذا. 1 من كل 6 حالات طلاق سببها الشخير. انخفاض الدخل الشهري سببه الشخير. الدخول في حالات قلق واكتئاب كذلك سببها الشخير. كيف نبدأ العلاج؟ في أشياء مهمة قبل ما تروح الطبيب ممكن تسويها، زي إخفاض الوزن، الابتعاد عن الأشياء المسببة للارتجاع. إذا ما نفعت معاك تروح للطبيب، تحتاج تاريخ مرضي مفصل، وكذلك يسوي لك منظار للأنف وللبلعوم الأنفي، ل4 مناطق مهمة في الشخير. للناس اللي عندهم انقطاع نفس أثناء النوم، دراسة النوم ضرورية جدا، وبعدها نعطيك التشخيص الطبي والعلاج. عموما هي ممكن تكون حالات بسيطة، حساسية أنف، ميلان حاجز أنفي، تضخم لوز، وممكن تكون أو غالبا ما تكون في منطقتين عند الكبار. أهم شيء تخفيض الوزن مهم جدا،